مساء الخير حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل فيديو الخير. هنكمل. انا عملت معاكم القرنبيط وعملت معاكم الجزر. هنعمل النهارده البصل، هنعمله بطريقه سهله ومش هياخد معانا وقت. اول حاجه انا عندي بصل صغير اهو، حتى لو كبير شويه مش مشكله. انا كده كده بقسم البصلايه 2 أو 4 بعد ما بيستوي. معايا بصل اهو بكميه، اي كميه احنا عايزينها. هجيب حله هنزل فيها بميه بقى، انا كده مسخناها اهو في الكتل، ميه بتغلي. بسم الله. وهنزل في الميه بتاعتي 3 معالق ملح كبار كده. خلاص نقلبهم كويس كده. وانزل بالبصل بتاعي في الميه دي بسم الله، بقشره زي ما هو كده. ولا دي اول خطوه. نبقى نعمل فيه ايه كده. هجيب كل الكميه اللي عندي وهزود عليه ميه تاني. انا بسخن له ميه تاني هزودها معاكم اهو. بصوا يا حبايب قلبي، هكمل بقى بقيه الميه المغليه اهوت عليها، على حله البصل بتاعتي لحد ما البصل كله يغطس، الميه تغطي البصل كله. خلاص اهو. بصوا وهقفل عليها، هغطيها. انا حطيت كده ملح اهو في الميه، وحطيت البصل بتاعي وهقفل عليها. مش هولع عليها عشان يبقى البصل بتاعي مقرمش، مش هولع عليها واسلقه. خلاص، لاني لو حتى غلي وقفلت عليه هيتهري مني. انما انا عايزاه بصل مقرمش يفضل معايا لاخر واحده مقرمشه. هغلي بس الميه واحطه فيها كده، ميه وملح، واحطه فيها واغطيه بقى واسيبه لتاني يوم. ونيجي بقى تاني يوم هو هيبات كده، سيبه على الرخامه كده بالميه السخنه بتاعته لحد ما يبرد فيها. ونيجي بقى تاني يوم نشوف هنعمل فيه ايه مع بعض. بص يا حبايب قلبي، ده شكل البصل بتاعي بعد ما الميه بتاعته بردت. ده تاني يوم، انا سبته اهو يوم كامل في الميه والملح منقوع والميه بردت عليه. بصوا اهو، ما طريش ولا اي حاجه، لان انا ما غليتوش على النار. انا يا دوبك غليت الميه ونزلته فيها الميه ام ملح وطلعته منها. انا دلوقتي هاخد البصل بتاعي كده وابدا اقشره. هقشره ازاي؟ هقشره كده اهو. همسك البصلايه بتاعتي كده اهو، واشيل العنقود بتاعها ده من تحت كده اهو، واشيل القشرايه كده دي اهو كده، واشيل اللي فوق دي برضو كده. خلاص اهي. وتفضل عندي البصلايه كده. هشيل كل القشر ده بقى كده، هقشره، وبعد كده هرجع معاكم نشوف هنعمله ازاي، ايه الخلطه اللي هنحطها عليه، وازاي يطلع معانا مقرمش لاخر بصلايه. خلاص اهو كده اهو. وهشيل دي كده اهو، ما نشيلهاش قوي عشان خاطر البصلايه بتاعتي ما تفكش من بعضها. خلاص اهو كده. واشيل الحرف كده وهبدا ايه اقشره. هقشره كله واشوفه تحت الحنفيه عشان لو في اي حاجه سودة زي كده، وارجع لكم تاني نشوف هنعمل فيه ايه. بصوا يا حبايب قلبي، ده البصل بتاعي اهوت، قشرته وغسلته كويس جدا تحت الحنفيه. خلاص هحط له بقى ايه. انا عندي هنا فلفل حامي اهوت، الاحمر دوت اللي هو بنعمله هريسه شطه، وعندي فلفل حلو. هاخد فلفلايه واحده من دوت، لو متاح متاح، مش متاح خلاص مش مشكله. بس اهم حاجه ان الفلفل يكون احمر، ما يكونش اخضر. ما ينفعش نفرم فلفل اخضر. فلفل احمر حلو وفلفل حامي. اللي عايز يستغنى عن الفلفل الحامي يبقى يجيب فلفل رومي بس يكون احمر. خلاص هفرم الفلفل بتاعي كده في الكبه انعمه. خلاص وارجع اقول لكم هنعمل ايه. بصوا يا حبايب قلبي، انا فرمت الفلفل بتاعي اهوت الهريسه. خلاص هجيب بقى عندي كده بول او اي حاجه، هنزل بقى فيها بايه. هنزل بالهريسه بتاعتي اللي انا عملتها دي اهو. مش هكتر، هاخد شويه كده، ولو احتجت هحط تاني. خلاص. وعندي هنا بقى الاضافات اللي انا هضيفها ايه. اول حاجه عندي الملح
انا طبعا حاطه له ملح ومبيتاه فيه في الميه اللي كنا سالقينه فيها. فانا هاخد 3 معالق كبار كده من الملح اللي عندي دوت الخشن، لو ملح ناعم مفيش اي مشكله. 3 معالق كبار اهو، وهندوقه برده لو احتاجناه، لو لقيناه عايز ملح هنحط له ملح. خلاص. وعندي معلقتين سكر عشان يحافظ على القرمشه بتاعته. خلاص. وعندي هنا بقى ربع كوبايه من الزيت، ربع كوبايه زيت اهو. خلاص. وعندي ربع كوبايه خل، يبقى ربع كوبايه زيت وربع كوبايه خل. وعندي نص كوبايه من الليمون، عصير الليمون. عصير الليمون بيحافظ عليه وبيخليه طعمه حلو جدا، احسن من بتاع المحلات كمان اهو. نص كوبايه من عصير الليمون. هقلب بقى الخلطه دي كده كويس جدا، ادوب الملح والسكر بتاعي. وهنزل عندي كده هنا بكام ورقه من اللوري. احنا قلنا الورق اللوري بيحافظ على المخلل. خلاص. هدوب بقى كويس قوي. خلاص دوبت كويس اهو. هنزل بقى بلتر كده من الميه اهو. نحط كمان شويه هريسه. ندوق بقى ايه الملح بتاعنا. عايز ملح نزود ملح قبل ما نحطه على البصل، مش عايز ملح خلاص. لا عايز شويه ملح كمان اهو. زي ما قلت لكم قبل كده هنزل كمان بمعلقتين كبار. لو المخلل طلع حادق بنقدر ان احنا نشيله من الميه الحادقه بتاعته المالحه، وبنحطه في ميه نضيفه ننقعه فيها، بينزل كل الملح اللي فيه. يعني ما نقلقش لو الملح جه زياده، بس اهم حاجه ما يجيش الملح قليل عشان المخلل بتاعي ما يتهريش ويبوظ، لان قله الملح بتخليه يتهري ويبوظ. خلاص اهو. ادوق تاني كده تمام. وبرده هنحط التركايه بتاعتنا، هنرش عليه من فوق برده شويه ملح زياده. خلاص. هجيب بقى البرطمان بتاعي كده اهو. هنزل الاول بشويه ميه كده من تحت اهو. بسم الله. انزل بقى بالمخلل، وبعد كده ايه اكمل الميه بتاعتي. بسم الله اهو. عايزه اقول لكم ريحه الخلطه دي جميله تحفه بجد والله، ريحتها حلوه جدا مع البصل. عايز يتاكل ني كده. طبعا البصل دوت هيقعد اسبوع في المحلول دوت كده، هيقعد اسبوع 7 ايام بالظبط كده، ونفتح عليه. انا طبعا بنقي الكبيره شويه احطها من تحت واخلي الصغيره من فوق. خلاص. بصوا حبايب قلبي اهو، انا حطيت كده اهوت البصل بتاعي اهو كله، نزلته في البرطمان. هنزل بقى ببقيه المحلول بتاعي اهو. دوت بقى لو في شويه ملح ولا حاجه كده اهو. خلاص. في شويه ملح اهو. وهحط بقى بقيه الهريسه اللي انا سايباها اهو على الوش كده. دوب شويه ميه فيهم اهو. خلاص كده ميته كده مظبوطه بالنسبه لي اهو. واجي بقى احط معلقتين الملح اللي انا بحطهم على الوش كده اهو، على وش البرطمان. بس خلاص. وهقفل بقى البرطمان بتاعي كويس قوي. وهنعمل الحركه اللي احنا بنعملها، ان احنا هنقلب البرطمان كده مده ساعه ولا اي حاجه، وبعد كده هعدله تاني. اعمله ليه؟ عشان الميه كلها تتغلل فيه من فوق لتحت، ويبقى كله ايه واحد. خلاص. ادي كده ده البصل اهوت. يلا انتظروني بقى في فيديو تاني من المخللات.
هنشوف فيه ايه موجود في السوق. هنجيب خيار لسه نخلي الخيار، ولو لقينا لفت هنجيب اللفت ونخليله مع بعض. خلاص يلا حبايب قلبي بقى، ما تنسوش اللايك الجميل بتاعكم. يلا اسيبكم، دمتم في رعاية الله وامنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.